والشهيد لا يغسل، وهذا هو الأصل. ومال الحافظ الذهبي رحمه الله في ترجمته لحنظلة ابن أبي عامر لما غسل بماء المزن بين السماء والأرض لما استشهد في أحد، فنظروا إليه، يعني النبي صلى الله عليه وسلم لما أخبر بأنه خرج جنبا لأنه خرج إلى غزوة أحد في ليلة عرسة، فلما سمع نداء الجهاد خرج ولم يغتسل ودخل غمار المعركة فقاتل حتى قتل. حتى قتل. فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الملائكة غسلته بماء المزن، يعني بماء المطر بين السماء والأرض. فذهب بعض الصحابة ينظرون إلى جسد حنظلة فرأوا رأسه تقطر ماء، تقطر ماء. قال الذهبي رحمه الله معلقا على هذه الرواية الصحيحة، هذه القصة الصحيحة، قال: ومن هنا لو غسل الشهيد فلا بأس، أو معنى ما قال، ولكن حاله قد لا يسمح بتغسيله، تمام، لأن الجروح ليست سواء، الجرحى ليسوا سواء، واضح كده؟ لكن الأصل يدفن يدفن بدمه. هذا يعني إذا قال الذهبي رحمه الله يعني يقصد لو غسل الشهيد فلا بأس، هذا إذا علم بأنه استشهد وهو جنب، وهو جنب.